السلام عليكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي واش نحكي لك انا كي تقول لي مظاهرات داروها في فرنسا، والله تركيا باعت الاسلحة، الروس جات لهنا، فرنسا طردت والجزائر طردت. واش انا نحكي لك انا؟ واحد يحكي لك حذروا ولادكم باراسيتامول، راهم دراري صغار ياكلوا فيه. واحد كل واحد. انا نقول لكم حاجة، نهار اللي تقول الصين، ايه ذوك حتى الصين ثاني هي جاية، حتقول لكم الرمل هذاك، الرمل اللي في الصحراء راه تاعي. نهار اللي تقول لكم الصين عيطوا لي، نهار اللي تلهوا ببلادكم وشعبك نهضر، ما عيينا نهضروا اسيدي. انا كنت تقول لي فرنسا وتقول لي امير ديزال وتقول لي انا مالي وتقول لي دي، سي محمد راكم رايحين اصاحبي. هذا كله كاع موش شاغل لي بالي وموش مقلقني، والله ما على بالي. ان غدوه راح نقابلوا الله عز وجل وكاع نموت. انا اللي مقلقني كاع غزة اللي راهم يموتوا بالجوع، بينت الاسود والابيض. والله واحد الحوايج درك التلفزيون من بكري ما تفرجوش، وزيد الفيسبوك. يا ناس حاولوا تفهموا الهب بلادكم وشعبك. حاب يا ابن عمي انت مسؤول والله قياد، عليكم ديروا لنا كيما هاك. شفت هاد الشيء كاع اللي راه صاري، تخيل يزيد ينوض لك الشعب ربي يعود يشوف فيك انت اللي تمسخر وانت هو العدو، باش تنوضوا تلهوا ببلادكم وشعبكم ويحترموك. اللي ما يبغيكش يعود يحترموك. الهب بلادكم وشعبكم. غزة ما رحتوش، الهب بلادكم يا سيدي. انا كنت تقول لي مالي وتقول لي فرنسا طردت وذاك، تهردوا كاع ان شاء الله يتهلكوا كاع. واحد يحكي لي الامير ديزال، واحد يحكي لي على المغاربة، واحد يحكي لي على تشاد، واحد يحكي لي على مالي. c'est normal اللي جاي يقصر بيكم. المشكل كان الاعلام مشوه الجزائر، درك عدتوا انتوما درك ضحكتوا علينا العالم. يقول لك هذه هي الجزائر اللي خاص غير شوية. درك الامريكان والانجليز يقول ربي دركاتي شوفوا كيفاش ترجع فرنسا ولا ترجع، والله اصبروا شوية درك تدخل اسرائيل. وقلت لكم مادام حاكي معاك، اللي كي تقول لي باراسيتامول، انت الذراري بص بص ياكلوا في الكوكايين اللي اغلى من السلاح. باش تحلوا مؤسساتكم وتلهوا بالفلاحه وتلهوا ببلادكم وتشوفوا التقدير. قلنا لكم افريقيا بيجيكم، اوكرانيا عطاتك هذه، اليمن عطاتك ذيك، هنا تبين باللي وقلتها لكم النهار الاول، لا راهم يديروا الجزائر كيما الجزائر مش متشدش روحها. ربي عطانا تحت الارض وفوق الارض وفوق هذا. اليهود والنصارى مستغربين، واللي راكم تقولوا لنا عليهم اعداء الوطن ويد خارجية. هذوك واش راهم يقولوا هذو اللي راكم تقولوا عليه، و surtout اللي ما يبغوش الجزائر، موش على الخيرات، الشعب هذا اللي جزاه الله بالاسلام وما حبش يقتنع. وزيد فوق هذا surtout اهل الجنوب اللي يكون غير شويناه جربنا فيه النووي وما رضاش بالانفصال. وبعض الناس يكون جاو غير جزائريين ويقول لك جنوب شاوي قبايلي تاركي مصابي. شوف الجاهلية زاد رجعت من جديد. نهار اللي الجزائر تحرت بلا إله إلا الله محمد رسول الله، قبل ما يكون شاوي والله عربي والله مصابي والله تاركي. واليوم من واش خاطر الجغمة توكل وتشرب، ومن بعد الأموال وين تروح؟ عمري التمثيل اللي أف والإعلام أف، وتزيد بعض المسؤولين مش غير أف، عنده مراية تكذب عليه. ومن بعد وين تروح؟ شلون تحل مصانعك، تحل مؤسساتك، تشوف التقدير، تروح الاموال وين؟ ما تعرفوا ليه يلعب la gauche à droite. C'est normal اللي جاي يقول لك بلادي الجزائر ليا، خاطر يقول لك دولة غنية ومش لاهي بشعبها. وعلاه العدو اللي كنت تحكوا له ما حبش يدخل، لاقي الشعب يموت وما يبيعش بلاده، اللي خير من غدوه نشوف بك انت هو العدو. وفي نفس الوقت ربي يحفظ البلاد. الهب بلادكم وشعبكم، زونا من هاد علاه راهم يدير لكم هاك. باش ما تلهاش ببلادك وشعبك، لان غير تلهى برك نقسم بالله جربوا فيكم كلش ولقاو الشعب هذا ما حبش ينوض. حطوا لك ناس هنا ويقولوا العدو ادخل، وفوق هذا قلنا لكم هنا اللي يقولوا الاعداء الوطن ادخلوا. عندك ناس حاب مش فرنسا تدخل، حابين اسرائيل تدخل بالسيجار، وكي تجيو تهضروا على الباراسيتامول اهضروا على الكوكايين اللي الدراري الصغار ياكلوا فيه، اللي خير من غدوه يعود السلاح وولاية ما تدخل لها. لها ببلادك وشعبك، لأن الجزائر حافظها الله عز وجل وبلا الناس الطاهرة اللي ماتوا عليها. السلام وخبطونا قلوبنا.